ماشي. عارف. هلو ضلعي. ما تسمعني الف. سمعك. اقول لك شو رايك نروح نضرب مقر مال جهاز مال التراب؟ يلا مشينا، خاف يكفونا. For all your friends? حياكم الله شاكر، شلونكم؟ شلون الصحة؟ خليكم بوضع الاستعداد ان شاء الله. اليوم راح نطلع واجد. دير بالكم شباب، قصص قصص قصص. بارك الله فيك. صار سيد السلمة، بارك الله بك. حياكم الله شاكر. طبعا جتنا الاحداثية على العناصر اللي حاولت ان تدمر مقر جهاز مكافحة الارهاب. ان شاء الله راح ننطلق باسرع وقت ممكن، وتحياتنا لكم. تحرك بارك الله فيك. سلمى سيد بارك الله فيك، راح نتحرك باسرع وقت الى المكان المطلوب والمصدر المطلوب. ما يقدر يتقدم، احنا سباع ونقدر، احنا الموت الاحمر واللي ما قدرنا يغص فينا، اللي ما يعرف خلي يسأل احسن ما يتبهدل. اسم الذهبي يوم فن اليوقف ويلاقينا. اللي ما يقدر يتقدم، احنا سباع ونقدر، احنا الموت الاحمر واللي ما قدرنا يغص فينا. اقولكم يا الخبثاء الجبناء الدواعش، والله العظيم ما تقدرون ولا توصلون جهاز مكافحة الارهاب، لا باللعبة ولا بالواقع. راح الحق ايش يحصل لكم مثل الجرذان. يلا تاخذوهم وتقتلوهم على المكان المطلوب. بارك الله بكم. استلم السيد بارك الله بك. علم يلا تحرك، تحرك بارك الله بك ابني، تحرك. تحرك قشمر، رايح العب قاعد الجهاز. يلا رب مقرب قد راسك، يلا تحرك قدام قدام قدام، تعال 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 على الصخرة، على الصخرة مثل الرابعة. يلا بارك الله بكم شباب.